التفاؤل والتشاؤم لا تنبع معاني الأشياء من الأشياء ذاتها، بل من موقفنا منها. أيها الشاكي وما بك داء، كن جميلا ترى الوجود جميلا. على متن الحياة، نحن مركبنا واحد، وما يصيب أحدنا يصيب الجميع. تلحفنا الأمواج العاتية ويطربنا رقص النورس. أحيانا تقلبات أمواجنا وحدة وترنح مركبنا واحد بلا اختلاف، لكن الاختلاف الحقيقي يكمن في طريقة تعايشنا مع الأحداث من حولنا. منا من يراقب الشاطئ ويدير الدفة، ومنا من يراقب عمق البحر ويرتقب خوف السقوط والغرق. فتعايشنا يكمن ما بين التفاؤل والتشاؤم، ما بين الأمل واليأس، ما بين الثقة والقنوط. فمنا من يرى فقط نصف الكوب الفارغ، ومنا من يسعد بنصفه الممتلئ، ومنا من يرى غروب الشمس نهاية، ومنا من يرى غروبها بداية لنهار جديد. يقال أن المتشائم يشكو من الريح، والمتفائل ينتظر تغير الاتجاه، والواقعي يضبط الأشرعة. في غمار أمواج الحياة أنت بين خيارين، إما الالتحاق بصفوف اليائسين أو إما الانضمام إلى نخبة التنور. ونخبة التنور هم المتفائلون، ففي لوحة المتفائل والمتشائم ألوان ورسوم وصور. فالمتشائم يرى صعوبة في كل فرصة، والمتفائل يرى فرصة في كل صعوبة. تفائل مهما كانت ظروفك، تفائل، فالتفاؤل وقت الفشل ذكاء، والثقة وقت اليأس قوة. فلا تجعل حياتك تتوقف بسبب بعض خيبات الأمل. إن مهر صناعة الأمل ما هو بسهل، فقد غزل خيوطه رسل السماء. قيل في حكاية الغابرين من عبر الأنبياء المرسلين أن نبي الله عيسى عليه السلام كان يسير وصحبه من الحواريين، إذ مروا بجيفة كلب نافق ملقى على قارعة الطريق، فقال الحواريون: أف، ما أنت الريحة. فقال عيسى: تالله ما أشد بياض أسنانه. ما أروع العبر. على قدر صلاح النوايا تأتي العطايا. عش بتفاؤل واحسن ظنك بالله، والثقة برأفته ورحمته، وأول القنوط وأشده اليأس من روح الله. يقول رب العزة إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. لا تيأس مهما أخطأت في حق نفسك، فباب التوبة مفتوح. لا تخنق من رحمة الله، فرحمته وسعت كل شيء. فالأمل صناعة النفوس الحرة، وكذلك اليأس صناعة. ما أشبه اليائس بحفار القبور، لكن ليس للأموات أبداً بل للأحياء. ما أسرعه في إطباق السماء على الأرض، وإيقاف عداد العمر على لحظة عبرت في الماضي وانقضت. فنحن نشعر أننا متشائمين لما نشعر بعجزنا عن السيطرة. إن مدح الماضي وذم الحاضر والتشاؤم من المستقبل هم قاتل. اجعل من الأمل لك صديق، وإن غاب لكنه لن يخونك أبدا. والزم المتفائل فإنه سيعينك على همك، وراح يمسح دمعك ويذكرك بوعد ربك: إن مع العسر يسرا، ثم إن مع العسر يسرا. فإن عاندتك الحياة قومها بالأمل، وبه تدثر، وقل لمن يحمل همه بأن همه لن يدوم. فكما تفنى السعادة كذلك تفنى الهموم. جميل لما تتجاهل الحزن اللي بداخلك وتقول قدر الله وما شاء فعل. فإن ماتت الأحلام في غاباتنا فلسوف يحييها غدا صوت المطر. طبتم وطاب خيركم والأمل.